جو أول راديو ديجيتال في الجزائر 100% بون ميوزيك و 100% بون هيومور برانشيو جو على www.jo.radio نص فرشيطة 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 نص فرشيطة. مرحبا بكم ناسنا في موس وفرشيطة. مرحبا بكم في اللابوراتوار كولينير ديالنا. لو كان تسقسوني بريطانيا الانجليز واش هو البلا ناسيونال تاعهم، واش هو الكسكس تاعهم، انا نقول لكم الفيش اند تشيبس. فيش اند تشيبس، حوت ولي فريت، حوت وبطاطا انكرويابل. ما تجوز سمانه شكيت بلا ما لي زونغلي ياكلوا الفيش اند تشيبس تاعهم. كومفورت فود، ستريت فود، نتكل في الطريق، كاين حوانت اونتي ديديكاسي غير الفيش اند تشيبس، وعندهم مام بلوس دان سياكل حوانت هادوك بارتو معروفين. الناس على بالهم واش البلاصه اللي يروحوا ياكلوا فيها الفيش اند تشيبس. اليوم نوري لكم كيفاش ديروا فيش اند تشيبس بان تويست الجيريان تاعنا. ايا نهضروا شويه عليه قبل في الطابلو ومن بعد ندير لكم لا روسيت. نص فرشيطة نص فرشيطة. كما قلت لكم الفيش اند تشيبس حاجه تري امبورطونت في لا كويزين اونغلاز، في لا كويزين بريطانيك اون جينيرال، في كاع بريطانيا العظمى يموتوا عليه بالبزاف. وشنو الفيش اند تشيبس؟ حوت اون جينيرال بيض، اون جينيرال يستعملوا الكابيو الكود كما يعيطوا له، ولا يقدروا يستعملوا ثاني دوطر بواسون. حنا اليوم راح نستعملوا لا لوت خاطرش تمشي طري بيان مع هاد لا روسيت. واش يديروها؟ يديروا لها اون كروت، دونك اون بات فريت، اون بات اللي يديروها مقليه كيما اللي تستعملوها باش نديروا لي زونيون رينغ تاعهم ثاني، ولا باش نستعملوا دي بينيي ولا كذا تشبه لهم. على باس فيها فارينه وليكيد، من داك لابيير من داك لو غازوز اون جينيرال، ان ليكيد اللي فيه الغاز باش تنفخ شويه اكثر، ويزيدوا له مام شويه تاع الصودا. واش نقول لكم؟ فينجر فود يسموها تما فينجر فود، ماكله تاع اليدين، ماكله تقدر تندكل هكذا رابيدمون. الناس كي تكون خدامه عطناش تروح تاكل سوفون الفيش اند تشيبس، دونك يمشي دائما مع بطاطا مع لي فريت، وسيرتو يحطوا معاه اون بتيت صوص طارطار، لا مايونيز، اون صوص الاي، حوايج هكذايا. دونك حنايا راح نستعملوا لا لوت اللي يسموها ان فرونسي البودغوا. او فيت الحوت واسمو بودروا، سيرتو الحوت لا لوت تاع البحر، باسكو كاين لا لوت تاع الماء حلو. هاد لا لوت كي تكون قطعنا لها داك الراس المزعوق هذاك تاع لا لوط، عندها الراس شغل تاع الوحش، يعيطوا لها البواسون ديابل، يعيطوا لها شغل سان بواسون، يكرهوه الناس تالمو الراس تاعو مزعوق. كي تكون مقطعه غير الزعكه برك تما اللي يسموها لا لوط، سينون اسمها البودروا. ثاني هيستوريكمون قال لك اليهود سفارات دونك تاع الوست هما اللي جابوا في القرن 17 ليدي تاع الحوت مقلي بإن كروت هكذايا الانجليز، ومن بعد طور ولاو ياكلوه بالشيبس وكذا ولا معروف. 1860 تحل الريستورون الاول، حلو جوزيف مالان في لندن، برومي ريستورون كبير معروف، كي سيرمون تلقاه مازالو محلول لتما. المقادير تاعنا عندنا لا لوط تاعنا، عندنا 150 غرام تاع فارينه، 100 غرام تاع او غازوز، حبه بيض تقدروا تحطوها تقدروا تنحيوها. انا عندي تزيد في البنه، تزيد في لاكروت هذيك يابسه تقرمش اكثر، مي نورمالمون ما كاينش في لا روسيت اوريجينال. 5 غرامات تاع خميره شيميك لوفير شيميك، شويه ملح شويه فلفل الكحل، 10 غرامات تاع كركم باش لاكروت هذيك تخرج بيان صفراء وشابه، 10 غرامات تاع الشبت لانيت، ولا ما عندكمش سي با غراف ديروا شويه تاع بسباس يمشي طري بيان مع الحوت، ماشي البسباس الحبه مي الخضر ديالو الحشيش هذاك اللي يتشبه للشبت. وزيدوا 10 غرامات تاع معدنوس، هادو مقطعين خفاف راح نخلطوهم في لاباط هذيك اللي راح نديروا بها لاكروت تاع الحوت ديالنا. هيا نجوزوا لا روسيت. نص فرشيطة نص فرشيطة. عندكم لا لوط تاعكم هذه سي اون بورسيون باغ اكزومبل، قطعتها نورمالمون يجوكم دو فيلي هكذا تاع لا لوط، تقطعهم ومن بعد قطعتهم وخدمت بهم دي بتيت تير هكذا كوم دي غوجون. هما في الانجليز يخدموا بياسه اونتيير، سي بلوس دلا ستريت فود، حاجه خفيف ظريف هكذا يديروها في كورني هكذايا. منا كي تكون هكذايا ما يعيطولهاش فيش اند تشيبس، مي انا نستعمل جوست لا باس تاع الفيش اند تشيبس ونسيي نروفيزيتيه، ندير ان بتي بلا شباب. هام ليك لا لوط تاعنا، عندنا فارينه تاعنا بول كبير، نديرو
هكذا مغرفه كبيره ماشي معمره بزاف تاع الكركم ديالنا، لي زرب ديالنا، لا لوفير شيميك، شويه تاع الملح، 2 قرصات ملح، تقدروا ديروا ثاني شويه في الكحل، حبه بيض تاعنا، بالفوي نبداو نخلطو ونبداو ندخلو في لو غازوز ديالنا. لا فريتوز تاعكم ولا المقله بالزيت مي فو با تسخن بزاف، دونك لا فريتوز كالعاده 180 تكون واجده. هبطوا السله سينو يلصق لكم، لازم تقيسوا الزيت الحوت تاعكم قبل ما يقيس السله باش هكذايا لا كروت تبدا تفورما وما يلصق لكمش. فوالا لاباط تاعي واجده. نستعمل لو غازوز، وعلاش؟ باسكو فيها هذوك لي بول تاع الغاز الصغار اللي يدخلوا في لاباط ديالي، وكي تقيسهم السخانه يتنفخوا شويه ويعطوا لي فراغات داخل لاباط تخرج خفيفه بالبزاف والتقرميش تاعها يزيد. مي كومام الا ما عندكمش تقدروا تستعملوا الماء نورمال ماشي مشكل كاع يتك. فوالا لاباط تاعنا راهي واجده، خلوها تروبوزي شويه في الفريجيدير واحد 10 مينوت ولا، ومن بعد تكون واجده باش الواحد يبدا يدير الحوت ديالو. تقدروا تروحوا به ديريكت لاباط هنايا، ولا تقدروا تجوزوه في شويه تاع فرينه الحوت تاعكم، غير باش نحيولوا هذاك الماء اللي دايما عليه وباش تفورما لا كروت اوتور وما تلصقش فيه في الحوت تاعكم. دونك تقدروا تجوزوه شويه فرينه هكا، ومن بعد داخل الباطر كما يعيطولو الانجليز نحو ليكسيدون تاعكم للمقله وتطلقوه، حركوه شويه وخلاص. فوالا جامي شفت فيش اند شيبس فيه الحشاوش هكايا، هذه اول مره نسيه ونديرو باش نعطولو شويه نكهه تاعنا، شويه تاع لا كوريوندر. دائما نحرك هكذايا السله تاعي، وعلاه باسكو دائما كي نحطو يهبط وغير يهبط، وكنخليه تلصق هذيك لاباط في الفون. دونك لازم نحرك غير شويه هك باش يديكولا ويعاود يطلع، باسكو غير يبدا يطيب يعاود يطلع. كيما كاع لي فريتور تاعكم دائما بابي ابسوربون باش تنحيو ليكسيدون تاع الزيت. فوالا لا لوط تاعنا واجده، درنا لها شويه تاع لي بوم نوف لي فريت على فاسون فرونساز اللي يجوا معاها، وشويه تاع لا صوص. خدمنا اوليو نديرو مايونيز ولا صوص طارطار كيما تنتكل دائما في الانجليز، درنا بتيت اليولي باسكو حنا نحبوا الثوم عندنا في الجزائر. هاوليك الطبسي تاعنا نص فرشيطه نص فرشيطه. فوالا كيف قدمنا الحوت تاعنا بالبطاطا فيش اند شيبس، شويه اون فاسون غاسترونوميك ماشي كيما يتبريزونطا في الخارج. شويه تاع بابي يحطوا لك لي فريت، يحطوا لك الحوته اونتيير هكذايا باللاكروت تاعها. هذايا شويه طرافايي باش واحد يقدر يدير حاجه شابه في الدار بصحتكم.
فوالا خاوتي دورة خفيفة الانجليز دخلنا في قلب لا غاسترونومي بريطانيك. فيش اند شيبس سيوها في الدار حاجة سهلة وبنينة بالبزاف ومعمرة تقرميش. يعطيكم الصحة، تلاقاو المرة الجاية ليميسيون تاعنا في اللابوراتوار تاعنا بكاش روسات جديدة كاش ديستيناسيون بعيدة. بقاو على خير. جو أول راديو ديجيتال في الجزائر 100% بون ميوزيك و 100% بون humeur. بلانشيو جو على www.jo.radio.